السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد غادي نشوفوا البقولة او كيف كنقولوا لها الخبيزة. اللي الفوائد ديالها كتيرة كتيرة لا تعد وتحصى. من بين المأكولات الغنية. كتعاون او كتقوي الجهاز المناعي، كتعالج مشاكل الإصابة بمشاكل الجهاز التنفسي، كذلك كتعالج مشاكل الجهاز الهضمي. يعني فوائد كتيرة كتيرة. فهي كذلك مضادة للالتهابات وكتساعد على يعني تخفيف الآلام. فمثلا عندك واحد الجرح تيكون في الجلد، يعني في الجلدة، تقدر مثلا تستعمل دوك الوراقي ديال البقولة. هما خضرين وتوضعهم مكان داك الجرح اللي عندك في اللحم ديالك، فهو كيخفف من داك الآلام. هذه الوقيته اللي كتكون موجوده في السوق بكثره، اذا نستغلوها ونحاولوا نتناولوها حنا وليداتنا. اذا نبداو في الوصفه على بركه الله ونشوفوا الطريقه كيفاش نحضروا البقوله. يعني كناخذوا البقوله، هي ضروري خصها تغسل مزيان، يعني كنغسلوها كيكون فيها التراب، كنغسلوها مزيان ما مره ما جوج حتى 3 المرات، وكنخليوها تستقطر في واحد الشبكه. من بعد كنوضعوها تحت واحد المنديل وكنخليوها تنشف. انا عن نفسي كنغسلها في الليل وكنخليها تنشف حتى الغد ليا، عاد يعني كنجبرها نشفت مزيان. وعاد كنستعملها منين تغسل. ما نخليوهاش واحد المده، ماشي مثلا نغسلها اليوم في الصباح ونخليها واحد يومين ولا نخليها حتى الغد ليه، فهي كتخسر دغيا كتصفر. وتبارك الله باش تعرفوا البقوله طريه، فملي كتشدوا العود ديال البقوله كتقسموه كتحسوا به عامر كيطرطق. كاين بعض المرات كتجبروا شي عواد تيكونوا يعني خاويين من الوسط، هذوك الا لقيتوهم يعني ملي كتهرس العود ما كيعطيش ديك ما كتحسش به يعني تسمع ديك الترطيقه، فهذاك من الاحسن نزولوه. ولكن اللي كانت طريه راه كتكون كلها مزيانه كيف كتشوفوا في الفيديو. هذه تبارك الله راه طريه باقا جديده. صافي كنقيوها من مور ما كنغسلوها، كنحاولوا نقيو ونحيدوا الا كان شي ورقه صفراء ولا كان شي عود كيف قلت لكم هكاك خاوي. ومن بعد كنقطعوها رقيقه. الاحسن يكون الموس ماضي باش كنقطعوها تكون رقيقه. هنا في القبطه ديال البقوله اللي خديت كان معها شويه ديال السلق، فنقدروا نديروا هذا المزيج فهو كيجي رائع. حتى السلق عنده فوائد كثيره، فانا قطعت ديك الوريقات اللي كانوا مع البقوله ودرتهم في الكسكاس معها. غادي نديروها تبخر، غادي نضيفوا معها دروس ديال الثومه القدر اللي بغينا. وغادي نديرو شرائح ديال الليمون. انايا قلبت على الحامض، ما لقيتوش فخديت حامض، يعني الحامض العادي، ودرت واحد شويه نصيه وكنديروها فوق البوطه تبخر في الكسكاس. وكنضيفوا حتى الفلفله الحاره. من بعد ما كتبخر لينا كناخذوا طنجره كنوضعوا فيها البقوله اللي تبخرات، كنزيدوا عليها اليقامه ديالنا اللي كتكون عباره عن الملحه ما كنكثروش بزاف، شويه الكمون والتحميره. كنضيفوا كذلك الحامض مسير مقطع طريفات صغار، كتاخذوا نص حامضه وكنقطعوها طريفات صغار بالجلده ديالها بالبابه كنضيفوها. كنضيفوا الزيتون الاحمر، كنديروا زيت البلديه. الزيتون الاحمر تقدروا تشحروا معاه البقوله، ولا تقدروا حتى ديروا التقديم ديال الطبق ديالكم وتحطوه من الفوق، وتقدروا تضيفوه باش كيعطي واحد المذاق واحد البنه زوينه. وكنزينوا من الفوق
بالفلفله ملي كنحطوها في الطبق ديال التقديم. ملي كنديروا هادشي كامل كنديروها فوق البوطه باش كنشحروها مزيان ديك القامه كتشربها، وحتى الا كان شي ما كيتبخر ما تيبقاش، تبقى غير ديك الزويته البلديه اللي درنا. صدقوني كتجي رائعه. وحتى الناس اللي يعني اللي ما كيبغيوهاش بزاف ولا ما كيفطوش المذاق ديالها، من الاحسن نتعلموا اننا اذا كانت الحاجه فيها الافاده واخا ما نبغيوهاش ناخذوا منها واحد الكميه، نفكروا في الصحه ديالنا هي الاولى. كنتمنى نستغلوا هاد الوقيته ديال البقوله وناخذوها بكميات يعني اللي غتفيد الصحه ديالنا. كنتمنى الفيديو يعجبكم. كنفرح ملي كنشوف التعليق ديالكم ولا التشجيعات ديالكم ليا. الى فيديو اخر ان شاء الله، خليت لكم الراحه والهنا، الى اللقاء.